يسمعوا في التكسير، ما بقوش يكلموا حد، خلوا اول واحد طلع اسلوب. طبعا الشباب ما عادش يقدروا يطلع حد، لا يسمع. وهذا كان مشاكل الحمام نتاعنا، فهمت كيف؟ يعني يجيبونا هيك مكبلين ليادي ومغمضين ويلوحوك في واحدة من التراكين يعني باش تقضي حاجة. فترة الأحداث يا دكتور في حاجة ما تنساش إن المرتزقة كانت مطوقة المكان كله. زيد على ذلك معسكر إن هذه كلها كانت سيارات تشوفها من هنا المسافة هذه كلها سيارات نتاع الدعم المركزي، عرفتها؟ وكانت عبارة عن شيلات حبس. هو هذا الحبس الحكاني هذه مسرح الجريمة يعني بس فهمت؟ الحبس الحكاني كان في السيارات. أنا واحد من الناس قعدت 16 يوم في السيارات. وبعدين يدخلوك، لما يدخلوك يعني كأنك خارج لكورنثيا يعني مش يعني انت كنت في نجمتين في فندق نجمتين اصبحت في فندق 7 نجوم نعتبروا فيه لان على الاقل تمد ظهرك هنا فهمت كيف؟ فترة الجريمة 152 في هذا المكان. كنا حتى الرقاد مثلا هنا نرقدوا زي السكين يعني بطريقة السكين فهمت كيف؟ ما تقدرش ترقد على ظهرك مفروض، لازم ترقد هيك بالشكل هذا. مش تعطي مجال غير. وكانت على الوطاء يعني ما فيش لا مثلا غطاء ولا في حاجة يعني للعلب. في الهروب مثلا ايامات نفكروا في الهروب وفي شباب هربوا 3 شباب يعني حاولوا ان هربوا تصفوا برا لان كانت كلها معتقلين يعني كذلك. كانوا يعذبوا فيكم في الغرفات يعني؟ هذه غرفة التعذيب، هذه أماكن التعذيب عندك هذا وهذيك غرفة التحقيق. أول يوم من العاطفة جابوني للدار هنا. قعدت فيها أنا ولواء في الجيش اسمه جمال العباني. إيه جمال العباني ضابط حر. أول يوم اعتقال أنا وياه في الغرفة هذه. متعلق في الخيوط هنا. إيه الخيوط هنا. وكنت أنا مثلا بعد ما نزلوني ركبوا واحد آخر. كنت حاطينك هنايا؟ لا السيارة هنا نتاع الدعم المركزي كانت توقف اللي هي تشلات سجن. إيه؟ هو عبارة عن سجن يعني السيارة نتاع نقل المساجين. معلق في الحديدة هذه كنت أرجع بعدين نزلوني كلبشوا لي يدي في السيارة وعلقوا واحد ثاني باسمه عبد الكريم بعد ما كملوا تعذيب افتح له يده ولا ما يدافع خلاه يموت. الله. من صلاة العصر اللي كان من أذان العصر اللي بعد الفجر وأنا نتفرج مع القهوة. خليته وخلوه ينزف. لين ينزف هو بالأخير نزف. قبل ربي من الشهداء. لما بيصير تصفية بيطلع واحد منهم بيضرب طبعا بالسكات لما شاف في ناظر الموت جاي بيقتل ناظر بواحدة من الوحدات لما ضربها بها 4 دقائق بيسوي بعدين يقول صف الثاني ضرب. وقديش حبسوك هنايا مدة؟ 3 شهور من 1/6 لعند يوم 23/8. يوم التحرير طلعت إن شاء الله. إن شاء الله الله. طبعا أنا واحد من الناس اللي تسربوا من الفتحة هذه. أنت كنت داخل لما بدوا يلوحوا عليكم في الرمانات؟ لا تسربنا من الفتحة هذه جينا عصفور وانقزنا. هي الفتحة هذه. هو هذه الفتحة الوحيدة اللي نتيجة للهز نتاع الرمانات هي الفتحة الوحيدة اللي طاحت يعني هذه الوحيدة اللي طاحت. بدنا نتصرف. هم سكروا عليكم الداخل سكروا هي مسكرة. قعدوا في الأول أول حاجة رمانة بعدين رصاص. أنا تشوفي فيه من وراء الباب يعني وفوق ومن كل التراكين يعني. كلها عبارة عن مقابر جماعية شوف بعد يعني التحرير طبعا هذه كلها كانت مقابر جماعية. وهذا كان مثلا مجموعة من الناس هنا حاطين مجموعة من الكلاب. شن حاطين؟ كان كلها كلاب ينطفوا علينا كل يوم ينطفوا علينا الكلاب. هذا المكان راهو يشاهد يعني عليه موت مثل الآلاف ما نبالغش لما نقول لك الآلاف. المعدل كل يوم كان من 20 ل 25 جثة شوفوا فيها المكان. شن شعورك لما ترجع للمكان؟ المرة الأولى ما أقدرش لكن توا خلاص نبي نثبت حق. فعلا. توا على الأقل منتصرين نقول. الحمد لله الله أكبر. غرفة التعذيب الكهرباء هذه. هنا الكهرباء. يركب لك أسلاك الضي في هذيك البريزة
ويبدا عاد انت في اللي مزقين الرجال وفي اللي منحين لعيونه وعارفينه يعني بطريقه ما. شنو شعورك لما ترجع هناك؟ والله شعور مش نعبرك يعني مؤلم الحق يعني كان يذكرك بمأساة مريت بها على الأقل لمدة 4 شهور. 4 شهور احتجزوك. الله أكبر.